الوصفة دي جميلة جدا جدا، ومن جمالها عملتها تاني. تابعوا معنا إن شاء الله الفيديو. السلام عليكم ورحمة الله. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اليوم بإذن الله تعالى هعمل معاكم خلطة كان عملناها قبل كم يوم، أو بخاخ. حيكون بخاخ الشهر أو الأسبوع الأخير في الشهر. في البداية هنحتاج لعدد من أوراق الغار، وأوراق الغار بتلقوها في أي سوبر ماركت، بعض الأخوات سألوا منها. كمان بنحتاج لي الحبة السوداء، والحبة السوداء اللي هي في السودان بنسميها الكمون، اللي هو شكله ظاهر عندكم هنا في الشاشة. خلاص، بتعملي مقاسات متساوية. ممكن تعملي 10 أوراق من أوراق الغار، هتعملي ملعقتين كبار من الحبة السوداء. وهنحتاج كمان للقرنفل. طبعا القرنفل معروف عنه إنه بيطول الشعر، بينبت الشعر. وهنحتاج للروزماري أو إكليل الجبل، طبعا غني عن التعريف، جميل جميل بطريقة أصلا ما طبيعية صراحة. طيب، هنحتاج كده لكوبين من الموية، هنضيف كوبين. هترك لكم إن شاء الله بإذن الله تعالى فوائد القرنفل والحاجات دي كلها في صندوق الوصف. هنغليهم على النار لحد ما يتكون عندي اللون اللي ظاهر عندكم هنا في الشاشة، يكون لون أقرب للسواد. بعد كده هنغطيهم لحد ما يبرد، وبعد كده نصفيهم نضعهم في بخاخ. بجد الوصفة دي رائعة رائعة، يعني أكتر ما تتخيلوها بجد، علشان كده أنا كررتها تاني. فيلا هنا هنضعها في بخاخ. تمام. بالنسبة أيوة، بس للناس اللي بيعانوا من جفاف الشعر ممكن يضيفوا يا إما فيتامين إي أو زيت زيتون، لأنه زيت الزيتون بيغمق. وكمان يعني فات عليكم لكم الوصفة دي، غير إنها هي بتطول بتنبت الفراغات، كمان بتغطي الشيب تماما. هنضيف حبتين من الفيتامين إي أو ملعقة من أي زيت عندك، ممكن يكون زيت زيتون، وتستخدميها يوميا. توضع في الثلاجة إذا كان الجو عندك ساخن جدا، وممكن تضعيها خارج الثلاجة بإذن الله تعالى. وتجيها أي حاجة، ما تنسوا اللايك، فيديو صغير، وفي أمان الله.